عمو العيب مع بنتك هي الصغيرة. شو عمل؟ اعتدى على بنت قاصر. تو عليك يا واطي، لك انا هيك ربيتك؟ ولا شو بدنا نعمل؟ في حل بيرضيكم وبيرضيني. مستحيل. باب الحارة يوميا خلال شهر رمضان المبارك 5 المساء على LBCI وال LDC.